السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العيد خلاص على الأبواب ومحتاجين بقى كده نعمل وصفات مختلفة شوية للحمة. والنهاردة عاملة لكم وصفتين مش وصفة واحدة. واول وصفه معانا وهي مكموره اللحمه بالبطاطس، حاجه كده بجد من الاخر طعمها خطير بجد. مش كده وبس، لا وكمان عاملين معاها خبز كده هيعجبكم قوي بطريقه مختلفه وطعمه حلو جدا، وخصوصا بقى مع البطاطس واللحمه كده يعني. مش قادره اوصف لكم جماله بجد. تعالوا كده مع بعض بمنتهى السهوله نعملها مع بعض ونشوف هتتعمل ازاي. بس في البدايه نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام. ما ننساش طبعا نضغط اعجاب ونشارك الفيديو، وما ننساش نشترك في القناه. ويلا بينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ الوصفة بتاعتنا. أول حاجة بجيب كده حلة بقى أو طاسة على النار تكون طبعا الوصفة بتاعتنا كلها هتبقى في حلة واحدة أو في صينية واحدة، فهنجيب بقى حاجة تكون ليها غطا تمام. وهنحط معاها معلقتين كده من الزيت ومعلقة سمنة، ونقلبهم كده على النار. أهم حاجة نسخنها كويس جدا. وبقى في قطع اللحمة دي بيبقى فيها قطع دهنة كده، بننزل برضو بالدهنة بتاعتي، وبعدين نديها تشويحة كده لحد ما نسيحها شوية. خلي بالكوا التفاصيل دي بتخلي طعم الحاجة بتختلف تماما عن ان احنا نعمل كده، نعملها بطريقة تانية. بعد كده بنزل بمكعبات اللحمة بتاعتي، قطعوها بالطريقة اللي انتوا عايزينها، بس المهم تكون قطع يعني متبقاش كبيرة اوي ولا صغيرة اوي، عشان طبعا تستوي معاكم بسرعة ولسه ما تاخدش معاكم حاجة، تستوي بسرعة. هنبدأ بقى ان احنا نحط مكعبات اللحمة، وبعد كده مش هنقلب بقى خالص. بس وهي بتتشوح كده بقى هنحط حاجتين. الحاجتين دول هيخلوا ريحتها وطعمها حلو قوي. 3 4 فصوص من الحبهان، ودول مهمين جدا. ريحة الحبهان مع السمنة كده لما بيتحطوا على النار بيطلع ريحة حلوة قوي وبيخلي طعم الحاجة حلو. وبعد كده طبعا مش هننسى رشة صغيرة من الفلفل الأسود، يعني ربع معلقة كده من الفلفل الأسود، وبرده بيخلي ريحة اللحمة وطعمها حلو جدا. بعد ما حسينا ان هي اخدت لون من تحت كده واتشوحت، نبتدي ان احنا نقلبها برضو، بس نقلبها بشوش. مش هننسى برضو نحط معلقة من الكزبرة الجافة اللي هي حبوب مش مطحونة. الحصى دي بتبقى حلوة قوي برضو، بتخلي لها ريحة حلوة جدا. ماشي، بعد كده نبتدي ان احنا نقلب بقى الكلام ده كله مع بعض كده على النار، ونبتدي ان احنا بقى نشوح اللحمه على الجنب التاني. طبعا اهم حاجه في المرحله دي ان النار بتاعتك تكون عاليه، ما تبقاش واطيه، عشان طبعا اللحمه ما تنزلش السوائل بتاعتها وتشد معاكي وما تبقاش حلوه. بعد ما اخدت اللون، شايفين بقى اللون الذهبي اللي في الصينيه بتاعتك دي، ده بقى هو سر الوصفه. بيخلي بقى طعم الوصفه حلو جدا، وكمان في اسرار تانية هقول لكم عليها دلوقتي. المهم ننزل بقى دلوقتي ببصلتين كده متوسطين كده، او يعني بصله كبيره او بصلتين متوسطين، ومعاهم 4 5 فصوص من الثوم، كل ده شرايح، ومعاهم برضو طماطمتين متوسطين شرايح، وقرن كده من الفلفل الاخضر، كل ده بنقطعه شرايح كده ونحطه. ومش بنقلب خالص، هي اسمها مكمورة لان هي مش بتتقلب اصلا. وبعد كده بعد ما حطينا كده، حطينا بقى ورقتين 3 من ورق الغار او ورق اللوري. وبعد كده تعالوا بقى نعمل السر التاني في الوصفة دي. هنجيب بقى كوباية او كوباية الا ربع كده من المية اللي بتغلي، اهم حاجة مية تكون بتغلي. وبعد كده هنحط عليهم بقى الملح بتاعنا، معلقة من الملح طبعا على حسب كمية اللحمة اللي عندكم بقى هتحطوا الملح بتاعكم. وبعد كده هننزل عليها بمكعبين من المرقة. مكعبات المرقة دي مهمة جدا، ولو مفيش مكعبات من المرقة ممكن نحط المرقة الفورية، في ناس مش بتحب تستخدم المرقة، بس عايزة اقول لكم هي بتنقلها نقلة تانية خالص. ممكن نحط معلقة من المرقة الفورية. وبعد كده هننزل عليهم بمعلقة من صلصة الطماطم. نقلب بقى كل الكلام ده كده مع بعض، مش هنحط بقى اي حاجة تانية ولا اي اضافات تانية خالص. مكعبين المرقة دول هم دول اللي فيهم كل التوابل. هنقلب بقى كده كويس وندوب المكعبات المرقة كويس جدا. وبعد كده تعالوا بقى على الخليط بتاعنا ده، نحطه على اللحمة بتاعتي. وبعد كده نغطي اللحمة بتاعتنا ونسيبها بقى تستوي، وعلى نار هادية خالص، يعني ما نعليش بقى النار، نسيبها تستوي كده على النار هادية عشان ما نزودش اي سوائل تانية خالص. كده مش هنزود اي سوائل لو هدينا النار طبعا. وغطيناها كويس جدا، اهم حاجة نكمرها كده زي ما بيقولوا، لان هي اسمها مكمورة زي ما قلت لكم. وبعد كده تعالوا بقى نعمل الخبز بتاعنا او العيش بتاعنا. بصوا المعجنات بتاعتنا بقى النهاردة مختلفة تماما. هنحط بقى معلقة من الخميرة الفورية، عليها معلقة من السكر. وبعد كده مش هننسى طبعا شوية من المية الدافية، ندفي المية كويس ونحطها عليها ونسيبها بقى على جنب شوية لحد ما نعمل بقية المكونات بتاعتنا نجهزها. عندي بقى هنا كوبايتين من الدقيق، وبعد كده هنحط عليهم معلقة من طبعا
حبة البركة مهمة جدا في الوصفة دي، وعايزة اقول لكم المعجنات دي طعمها حلو جدا وكمان مغذية قوي. وبعدين معلقة من السمسم، كل الحاجات دي كل الحبوب دي مغذية طبعا وبتدي طعم حلو جدا للمخبوزات بتاعتنا. حطينا بقى معلقة حبة البركة ومعلقة السمسم ونص معلقة صغيرة من الكركم. مش هنزود الكركم عشان ما يبقاش لونها اصفر قوي يعني، تمام. هي بس تديها لون كده اصفر شوية، وفي نفس الوقت بتديها طبعا قيمة غذائية عالية. ومش هننسى برضو نص معلقة صغيرة من الملح. نقلب كل الكلام ده كده مع بعض، وهنجيب بيضة ناخد البياض بتاعها نحطه في قلب العجينة، والصفار هنسيبه على جنب. بس الصفار ده هنحط عليه نص معلقة صغيرة من طبعا الخل. ما تقلقوش مش هيبان خالص ولا هيبان ريحته ولا اي حاجة، هحط عليه بس معلقة صغيرة من الخل واسيبه بقى على جنب كده. وتعالوا بقى بعد كده العجينة بتاعتي نكمل بقى المعجنات بتاعتي. نجيب الخميره بتاعتي اللي هي هي ملحقتش تتخمر، بس هي كانت يعني بدات ان هي تتخمر. هننزل بيها بقى على الدقيق، وبعد كده هننزل ببقيه المكونات بتاعتي وهو الحليب الدافي. ندفي بقى كده شويه من الحليب، بس طبعا هننزل بالتدريج علشان طبعا ايه ما تبقاش طريه معاكم. ننزل بالتدريج كده بالحليب بتاعنا، وهننزل بمعلقتين من الزيت بس كده، ونعجن العجينه كويس جدا لحد ما تبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنغطيها ونسيبها على جنب لحد ما تتخمر. تعالوا بقى بصوا معايا على المكمورة بتاعتي، بصوا بدأت بقى تعمل ازاي، شايفين بقى الجمال. ممكن بقى في المرحلة دي نديها تقليبة كده. طبعا انا ما شلتش الغطا خالص وسبتها تستوي تماما على النار هادية لحد ما بصوا قطع اللحمة بقت دايبة معانا ازاي. عايزه اقول لكم ان هي كده في الوقت ده خلاص هي ممكن تتقدم بالطريقه دي وخلاص. دي بقى المكموره من غير ما نزود عليها بطاطس. بس انا عايزه اقول لكم اضافه البطاطس بتديها طعم حلو جدا للبطاطس وللحمه نفسها. تحسوا ان انتوا بتاكلوا كده حاجه حلوه قوي. وكمان عشان نعمل كميه وبتبقى في نفس الوقت وصفه اقتصاديه شويه، يعني بقطعه لحمه صغيره هتعملي الغدا وهتبقى ان شاء الله موفره وطعمها حلو جدا. شايفين الجمال بقى. طبعا دي مع شويه رز بشعريه، او ممكن ما تعملوش اي حاجه غير شويه الخبز اللي احنا عاملينهم دولت. هيبقى بجد طعمه حلو جدا. انا عايزه اقول لكم ان احنا ما اكلناش برز بصراحه، وكان عاجبهم العيش بالعيش اكتر، مع اني كنت عامله رز بس ما اكلوش الرز عن العيش، يعني العيش كان عاجبهم جدا. بصوا بقى بدأ يتخمر معايا شويه. هنبتدي بقى ان احنا نجيب صاج كده. انا جايبه الصاج ده اللي هو المتوسط ده، هبتدي ان انا ادهنه دهنه صغيره من الزيت. وبعد كده نبتدي ان احنا نفرد العجينه. عايزه اقول لكم هي فعلا عجينه سهله جدا، لانها مش هتاخد معاكم اي حاجه، ولا هتفردوا بقى كل قطعه لوحدها ولا اي حاجه. اخدت العجينه مره واحده بس، فردتها مره واحده وخلاص. هنبتدي ان احنا نفردها في الصاج. هي بتبقى سمكها يعني ولا هي تخينه قوي ولا هي رقيقه قوي، سمك متوسط. وبعد كده شوفوا اهو بالطريقه دي كده، لانها طبعا لسه هتتخمر تاني ولسه طبعا في الفرن هتزيد اكتر. فعشان ما تبقاش تخينه قوي، هتبقى زي ما انتوا شايفين شفتوها كده في اول فيديو. بصوا بقى هبتدي ان انا اسيبها بقى تتخمر شويه. بعد ما فردتها كده اسيبها تتخمر شويه. وتعالوا بقى البيضه الصفار البيض اللي احنا سايبينه على جنب وحاطين عليه معلقه الخل ده، هنحط عليه معلقه برضو من الحليب ونديله تقليبه كده. ومش هنحط حاجه اكتر من كده. كده مش هتحسوا بزفاره البيض خالص ولا ريحته ولا اي حاجه خالص. تمام. بعد ما بدأت تتخمر بقى العجينة بتاعتي، هنبتدي ان احنا نعمل بقى شكل كده على الوش كده عشان نعملها زي مكعبات بالمنظر ده. بالطول كده وبالعرض بالطريقه دي، بالشكل ده كده. هبتدي ان انا اعمل كده. وبعد كده بعد ما عملت بقى العجينه بتاعتي بالطريقه دي، هنبتدي ان احنا نجيب الصفار البيض ونبتدي ان احنا ندهن الوش بتاع العجينه بتاعتي. طبعا انا مشغله الفرن على درجه حراره كده 200. يعني هي زي ما قلت لكم هي مش سميكه قوي، فعشان كده مش هتاخد تسويه كتير. فهنشغل الفرن، نعلي الفرن درجه حراره الفرن عشان ما تنشفش معاكم، يعني من 200 ل 220 على حسب طبعا درجه حراره فرنك. المهم تبقى درجه الحراره عاليه شويه. مش هتشغل بس الشوايه في اول 10 دقايق كده ولا ربع ساعه لحد ما نبدا نحس ان هي اخدت لون من تحت. هنبتدي ان احنا لو احتاجت ان احنا نشغل الشوايه نشغل الشوايه اخر دقيقتين لحد ما تخرج بقى بالجمال اللي انتوا شايفينه ده. شايفين طريه ازاي؟ هي مش ناشفه ولا اي حاجه، لان طبعا انا كنت معليه الفرن شويه، كانت درجه حراره الفرن عاليه. وهي اصلا مش سميكه رقيقه، فالحاجتين دول مهمين جدا عشان ما تطلعش معاكم عجينه من جوه. بعد كده نبتدي ان احنا نخرجها. لو انتوا عايزينها تبقى طريه اكتر من كده، هي كده طريه بس فيها سنه قرمشه صغيره. هنبتدي ان احنا ناخدها بقى ونحطها على كده فوطة مطبخ ولا حاجة، ونسيبها بس دقيقتين كده تهدى وتبدأ ان هي تطرى كده مع نفسها شوية. ماشي. بالشكل ده. بس شايفين اللون والجمال ما شاء الله بجد، وريحتها وطعمها وكل حاجة فيها حلوة جدا. بص طرية قوي من غير ما احطها في الفوطة اهو.
بس بقى هنغطيها شويه ونسيبها بقى. شايفين الجمال بقى؟ بصوا بقى الجمال ما شاء الله. بصوا الحلاوه بقى، بصوا اللون، بصوا الهشاشين من جوه، بصوا الطراوه، بصوا على كل حاجه فيها. بجد حلوه قوي قوي قوي، لازم تجربوه. طبعا غير ان هي فيها كلها فوائد وحاجات من جوه مفيده جدا. بس كده خلصت بقى المعجنات بتاعتي بالشكل ده. نقدمها بقى بالهنا والشفا مع بقى الوصفه بتاعتنا. الوصفه بتاعتنا بقى انا ما زودتش بعد ما زودت، تعالوا بس نبص عليها الاول كده. ما زودتش طبعا بعد ما زودت البطاطس، ما حطيتش اي سوائل خالص. بصوا بقت معايا عامله ازاي، وفيها نسبه سوائل مش كتير، فيها برضو صوص خفيف كده عشان طبعا لو نغمسها او ناكلها مع رز. بصوا الجمال بقى، ما احتاجتش ان انا ازود اي حاجه. بس طبعا لازم نهدي النار. طب لو حسينا ان هي محتاجه شويه سوائل، مفيش مشكله، هنسخن ميه نغليها وبعدين نضيفها، ما نضيفش ميه ساقعه خالص. وبعد كده بصوا بقى نقدمها بالهنا والشفا. هنحط عليها بس رشه من البقدونس او الكزبره الخضراء، وبعد كده نقدمها. شايفين الجمال بقى؟ مش بسم الله ما شاء الله يعني، بالعيش مش قادره اوصف لكم طعمها وجمالها. بجد حلوة جدا، لازم تجربوها. وبصوا بقى منظر العيش وجماله. يلا بقى جربوها وان شاء الله هتعجبكم. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة، وما تنسوش اللايك. ما ننساش بقى نشارك الفيديو مع بعض كده. وكل سنة وانتم طيبين، وربنا يعود عليكم الايام بخير يا رب. وما ننساش بقى الايام اللي جاية دي كده ان شاء الله نكسر فيها من ذكر والتكبير، لان الايام دي العمل الصالح فيها افضل من الجهاد في سبيل الله. وربنا يتقبل منكم، وكل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.